اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأسألك الأمانة يوم يغل الظالم ألا يديه يقول يا ليتني ذكرت مع الرسول سبيلا وأسألك الأمان مولاي أمانا بدين وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم روزی که گنهکاران افتراج میشناسند فیؤخذ بالنواصی والأقدام مولاي وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن بعد الله حق وأسألك الأمان الأمان بمخان يوم لا ينفع الظالمين مغفرة فلهم اللعنة فلهم سوء الدار فأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا فالأمر يومئذ لله فأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وأسألك الأمان يوم يبث المجرم لو
من عذاب يومئذ بذليل وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظالمة للشوى أولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وأن يرأم العبد إلا المولى مولاي
وهل يرحم المتغير إلا الدليل مولاي يا مولاي يا أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور مولاي يا وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك وارض عني بجودك وكرمك